تاخرتم علينا. لبت لبت، لوين بدها توصل؟ لحدود العراق باذن الله، والغنديليه على غنديل باذن الله. وشلون شعوركم؟ لا يوصف، بس تاخرتم علينا، لازم قبل تجي كثير تاخرتم. القاع مأمنة، القاع مأمنة، وزلامنا البيها خذت من زلم وتريد نطيها. القاع مأمنة وزلامنا البيها خذت من زلم وتريد نطيها. ياهو اللي قال لك ماكو الحق بيوم، حتى السالفة ويذيك عديها. قالهم فورا وخلي الازلام تصول، يبشر مقتدى والقاع نحميها. ياهو اللي قال لك، ياهو اللي قال لك ماكو الحق بيوم، حتى السالفة ويذيك عديها. قالهم فورا وخلى الازلام تصول، يبشر مقتدى والقاع نحميها. انا الجاين بمعروف، احنا الجاينا بمعروف نطي ماي، والا بغير نية طاسة نكفيها. انا الفوق ظهر معبر الحديثات، وانا ربات موقف وانا لقضيها. انا الفوق ظهري عبر الحديثات، وانا ربات موقف وانا لقضيها. بتغريدة احنا نوقفها.